خطوبتكن، واخيرا انخطبت وحبيبي راح يلبسني الحلقة. ايه اساس تحت. وهسه وصلنا الكيك، هي الكيكه مالتي. نفتح حلقة الجقمة. وهسه حبيبي راح ياخذني للزيارة. انا مقشر طالع عبالك فجاعة. كاف عمي شو خبصينا والله افتهمنا. اول وحدة مخطبين ترى الزلمة اذا شد حاله ينخطب. بس حقك كنت مقيسة ما مصدقة. لعبت في هنا كل شوية ناشرة حبيبي وحبيبي، من قد ما تنشرون حبيبي قمنا نشتاق له. اصلا انا قمت اغار عليه من عندك. شنو الخطوبة الخائسة؟ oh my God يا boys امشي صار قعدنا طالع عبالك ساحر.